اليوم عاملين اطيب اكلة يبرق. هلا في عالم من شوي بيقولوا لها ورق عنب، نحن هون بحلب بتعرفوا الحلبية يعني بس حلب، بنفصل حلب بنقول له يبرق. اللي هذيك المرة عنده عملنا أكلة كبة طلعت لا يعلى عليها، وشفنا رأيكم بالتعليقات. اليوم أنا اقترحت عليهم بأكلة اليبرق. اليوم عم نعمل أكلة يبرق، رح ناكل مو ال10 وراهم، رح ناكل ال20. بس هو ايش عم بقول لي؟ عم بقول لي ما رح يطلع معنا. قلت له على تحدي. فاليوم كمان في تحدي عليه. حطينا 3 كيليات رز وكيلو لحمة وكيلو دهنة وكيلو دهنة، هي مشان ما ننساها. وجبنا له العصايص، بس لسه ما جهزنا العصايص يعني. هلا باركين عم نلف، لفينا هلا شوي نكمل. عم بلف شيء لسه، قل لي خلص. هلا انا هدول الله قدرني عليهم. كل واحد شغل. نحن يلا سهرانين، تفضل يلا فرجينا انت لك من عندك. هيك الورق العنب بالشوام بيقولوا له ورق عنب، نحن هون بحلب بنقول له يبرق. وهون رح تعبر تحط الرز، تحط من هون كترها مشان ما يطلع فيها في منه، لانه هلا اذا نشيل من هون ما بيطلع فيه لحمه، ما بنشيل من هون بتطلع كلها فرد روح، كلها بتاخذ. كترها هون، نحن بعد مسير فيها، بس هسه عادي شي ناكل لحمه ورز بقلبه. نحن معاد هلا طلعنا شلون عملت فوق؟ ما عرض ايوه كمان عم تلف لي اياها. انتوا ايش رايكم بهيك يا برا؟ محشي هي، صارت محشيه هي. انا هيك بحبها. خيو هن بيعطونا بالتعليقات، هذاك لفوق انا هذا لفي. يا طلم ابوس ربها ما احلاها. والله كل مين بقى بده يقول لي ابوس ربها ما احلاها وابوس ربها ما احلاها. طلع انا كمان والله بقول لك يا براتي ابوس دينا ما احلاها. طلع فرجوني على هيك يا باري. رح ناكل، تعرف اشو؟ هدول طلع لها شوارب. معلش ما بس. كل عم شوارب. شوفوا لي على البراءة، في عليها حكي؟ ما في عليها حكي، ها. بس بدي يطلع معنا يبرق شغل مين؟ شغل خالك ابو راتب، خذ غيرها، مش عم تلحقني على الوحدة تبعيتي. انت ليك تاخذ لي كم وحده انت كمان؟ انا بالزول حتى تطلع معي. عم اشتغل ثنتين تشتغل لي وحده انت. هلا انا بشتغل على 100 مالي. هو ايش بقول لك؟ ايمتى ناكل الصبح يعني؟ شغله شو؟ ايش بيقولوا عن اليبرق؟ ايش بيقولوا عن شغله؟ والله في مثل له على راس لساني. ايش هو المثل؟ شغله شغله والله راس لساني. شغل خالنا ابو راتب. هلا هن بيقولوا اكله نقبره. اكله نقبره. وايش شغله نقبره. شغله نقبره؟ لك لا. لكن نسيت تذكرني فيه. طيب كمان ما بقى اتذكر انا والله. بطلع معنا، بطلع معنا، بطلع معنا يعني. يلا شو تاني؟ يذكرونا فيه كمان. تفرج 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 عليك يا ابراهيم. بقول لي شو؟ بقول لي ما عم تزبط معك. فرجوا عليك يا ابراهيم. حلبك كلنا نطالع هيك يا برا، ايش بك؟ وين رايح انت بالدوخة؟ عم بقول حجة عم يعمل يبرق وتحدي لكن مين قال انا بعمل يبرق؟ ايه ايه بكره بنصير، بكره تفرج ما بنلحق، بصير عندنا زباين، بصير عندنا هي، بصير على التليفون بدنا لفة يبرق حجي. ايوه على اخرنا الحجي شو بدنا يعمل لهم يا باري. هلا هذا نحن عم نعمله قلنا للبيت، يعني ما تفكروا انه شغل لبرا، عم نعمله قلنا للبيت. هلا شوفوا لي شلون هيك الرز، انا عم بكتر له الرز. ها إيه معلش خلينا ناكل رز بقلبه. لك هو لسه بيعملوا لي اياه هيك، بيعملوا لي اياه هيك رفعه. هو بقول لك يا براي، ايش هاليا براي هي؟ اذا ما كانت يا براي هيك تخنه هيك مثل هدول عم بعملهم انا، هي اول مرة بحياتي انا بلف يا براي، مشان تعرفوا يعني بالاخر حياتي انا ما لفيت يا براي. قال لي عليها رحمة الله امي الله يرحمها راحت ما علمتنا نلف يا براي. بس ايش كانت تعملنا يا براي؟ بس ايش بدكم بالحكي؟ الله طعمني بمرة تعمل يبرة شيء ابو راتب، شيء على الاول. بس هلا انا بطالع يبرة لا هي ولا غيرها ولا مرة في حلب كلها بتطالع هيك يبرة. طول بالك. لك شو طول بالك؟ بس بقول لكم النسوان بيقولوا لي والله نحن بنطبخ ونحن ونحن، والله نحن كمان عم نشتغل. لك لك عن شلون؟ بس تعرف يا عبدو وين الصواب؟ هلا حطه على الغاز ايمت بقى بستوي؟ انا بدي ابرق قدام الطنجره. ان شاء الله معناتها بدي ادعي له، بدي اصلي له، لازم يستوي بسرعة. معناتها صلاة الجمعة بكره انت. هلا صلاة الجمعة؟ يا بقول بكره صلاة الجمعة لا يستوي. قبل ما نخلصه ونحطه. هلا نحن زعلونا عليه، زعلونا عليه هلا بس خلصنا لف. لك ما بأثر، ما بأثر، كله شغل عندكم ابو راتب، هذا كله بتاكل. احنا بناكل بالعافية. لك هي برا وهي حلب، ايش بدكم انتو؟ ايش بدكم انتو؟ هي برا وهي حلب، نحن هيك بدنا ناكل يا برا، ما حدا له عنا. هيك نحن بنسوي يا برا، ما حدا له عنا. ها فرجوني على هيك يا باري، يا هيك يا باري يا بلا. اي لا تطول بالك كمان يا خو. لك ما بلا غير عم تنيحرني، خلص فكها فكها طلع، بيكونوا ملزوقات ببعضهم. طلع فرجوا، انا منتبه عليها بس عم بقول لك ها. بعدين هي لها وجه ولها قفا مشان تعرف يعني. يعني هلا علمت انا هي. ها هلا هاد الوجه وهون القفا، لا هون الوجه، هون القفا وهون الوجه. خلص صارت نسينا. فهم عليك. يلا لك ايه بطلع معنا، بطلع اشباك. لسه بس بيقولوا النسوان بيطبخوا، النسوان ما بعرف ايش. انا اليوم بدي طالع يبرق حلب، حلب كلها ما ولا طالعت. بتعرف انا بحب اليبرق يكون لا فارد. حلب كلها ما طالعت والله، والله حلب كلها ما انا بحب طالعت. اليبرق يكون فارد جاهز معالق هلا. لا جاهز، في معالق وفي كل شيء، في كل شيء، ايش بدك فيه؟ الاول والاول والاخر انه بدنا ناكله نحن. جهز لي معالق. روح. الحكاية بدها معالق. لك بدها معالق، مين قال ما بدها معالق؟ ما لحق المعلقة. ايش هاليبرقاية هي؟ بدها بس معلقة. ايش هاليبرقاية هي؟ تفرجوا لي عليك لف. لك لف مثل العالم والخلق، خلينا نرجع نعيدهم من اول وجديد. يا ربي دخيلك. عدولت يا زلمة شغلتك بالكبه. اليبرق قلي. طلع عليك لفه لفه. طلع بعدين. فوقها مشان ما احط وحده ثانية فوقها مشان الرز. لا تلفها. لك لا تلفها، لا تلفها. مشان ما يضل الرز. سود وجهنا، سود وجهنا، قلت له من الاول انت ما شغلتك يا برا، شغلتك كبه. طلع تفرجوا، تفرجوا ايش عم لف، بس تفرجوا. هي براي وهي سوريا كلها طلة. لا وين يا براي ويش؟ ايه يا زلمة احسن من كل يا براياتك على حالك حاول تحكي. هي براي. ايه هي براي. هي مو هي محشية، هي هي محشية. وين عم تكبها للورا؟ لا والله عيبها هي عزي، عيبها عزي هي. بالله العظيم، بالله العظيم، بالله العظيم، والله انتم لحالكم احكموا بين لف اليبرق عندي. ايه طلعوا عنده. شوفوا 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 والله انتم تعالوا بالتعليقات اكتبوا. صرنا شوفيريت صينية كمان، لا تاكلوا يعني. حاجة تلفها كمان. انت شو مجريتها لعندي؟ يا غوالي فرجولي على هيك يا باري. هذا الوقت ما بده يستوي، بتعرف بدي اعمل؟ بدها تطلع روحي، روحي بدها تطلع لوقت ما يستوي اليبرق اليوم. بدي ابرك جنب الغاز، احط السيكاره واحط ركوة القهوة وابرك جنب الغاز. بدي ادعي له بركي يستوي قبل بساعة ساعتين، لانه شكله رايح معنا لبكرة على صلاة الجمعة. بنصلي الجمعة بنرجع على البيت بننزل يبرق، ما في غيرك. ايش عم تعمل انت؟ لا قربوا لهون لهون. لسه عم نحط شد ايدك. لا لا تمد ايدك على شغلي انا. لا إيه بس قربوا لهون. انا بعصب. لا عايز تعصب بلا ما اخلي اليبرق تعمل شيء طاير هيك بالبيت هلا. هون انا بعصب. وبس وصلنا بنظبط العصايص ونصفه ونظبطه هيك، بنرجع بنصور لكم ونكمل التصوير، لانه شكل الحكاية يبرق بدنا ناكله. بتعرفوا ايش؟ بالكريك. لا لا بالكريك بدنا ناكله، اذا بدها تضل هيك عم بتلف. دعوا لنا واعطونا رايكم باليبارة اللي لفها عبده واللي لفيتها انا. تفرجوا انتو، انتو احكموا بيناتنا. هيا واستنونا لوقت ما نصف. هيا براي. شوفوا هيا براي وهي حلب. لك حاج، لك فرجوا لي عليك يا بده يفرط كله هلا. طيب ماشي، هلا بس نظبطه هيك، نصفصف ونظبط، نرجع بنكملهم التصوير. ادعوا لنا، ادعوا لنا كرمال الرسول لحتى نشوف ايش بده يطلع معنا. استوى اليبرق يا عيني. قلت لكم يبرق بدي يطلع شغل يا ربي دخيلك. ها قلنا لكم وعدناكم على صلاة، بعد صلاة الجمعة راح يستوي. مستوي. هاي تعي قربي لهم، قربي لهم، قربي لهم، فرجيهم يبرق. قلت لكم يبرق على حلب كلها ما حدا طبخه. يا عيني. اسمحي لنا هيك بس ندوق هيك يبرق. فرجونا على اليبرق. مين طبخ هيك يبرق؟ في حدا طبخ هيك يبرق قبل هالمرة؟ ما حدا طبخ هيك يبرق. ايش هاليبرقات هي؟ نازل نيفا، فرجوني على هيك نيفا. حرق لي ايدي. وينك يا عبدو؟ تعال تفرج، تعال. امبارح عملت لكم مقلب بعبدو بعد ما لفينا اليبرة استوى، حط راسه ونام. بعد ما نشركم مقطع اليبرة راح نشركم مقطع المقلب اللي عملته فيه. لا تنسوني بالتعليقات، قولي التعليقات ايش بيقولوا عنه المثل، المثل اللي بيقولوا عنه شغله شلون واكله شلون. يا عيني بس تعي تفرجي، تعي فرجولي على هيك يبرق طلع. حدا طبخ يبرق قبل هالمرة وطلع معه هيك، أنا طالعته. يا عين، يا هيك اليبرق يا بلا. تفضلوا تفرجوا لي على هيك سفرة زيناها، بس راحت عمين؟ راحت على عبده. أنا العصايص ما بحب، أنا أبرة على الطنجرة بحب، أنا أبرة على السفرة. فرجوا لي على هيك عصعوص، عصعوص من هون وعصعوص من هون. فرجوا لي هدول هلا على هيك على العص. شي ناهي. لا تنسونا بالتعليقات، اكتبوا لي شو هو المثل بالتعليقات. لا تنسونا، فرجوني فرجوني يا عيني. لك شي مو خالو لابراتي، شي عمامه وقرايبينه كلها لابراتي. تفضل خلصتي؟ لا تنسوا.